السلام عليكم الدراري. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم كيفاش غادي تحطوا ال range وكيفاش غادي اول حاجة اللي غتبدا بها هي اللي خصك تحدد ال range في 30 minutes. كتجي ل TradingView، بعدا كتدخل كتكتب MGC في ال search ديال TradingView، كتجي هنا ل 30 minutes، حيت هي فاش كنحددو حنا ال range ديالنا نحدوها في 30 minutes. كتجي كدير 30 minutes، من موراها كتشوف ال prix شنو كيدير. حنا غادي نديرو بحال ال backtest هنايا ونشوفو كيفاش نحددو ال range. نعطيكم هاد المثال ديال هاد ال prix شنو كيدير من هنايا. شوف ال prix جاي بحال هكا، نزوميو شي شوية. الدراري اللي يلاه بادين ما تخافوش في الاول الا ما كانتش كتبان لكم ال range واضحه، مع الوقت عينكم غتولف على TradingView وعلى ال chart، غتولي تبان لكم ال range واضحه. تبع ال price شنو كيدير هنايا، طالع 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 طالع، جا رجع بحال هكا شي شويه، جا طلع. ملي طلع شنو دار لينا؟ دار لينا swing high، هذاك المثلث اللي شرحت لكم دار لينا swing high. فين هي الاخرى باش نشرحوها؟ شو شنو دار لينا هنا؟ دار لينا هكا هكا هكا، ثلاثة الشمعات مكريين لينا بحال مثلث الفوق، شفتوه؟ داير بحال ها. انت كتجي اشنو كيخصنا؟ حنا قلنا في الشرط ديالنا ديال باش تحدد ال OTE شنو كيخصنا؟ كيخصنا نحددو اخر swing high. اللي ما عرفش الدراري swing high راه شرحتها واقيلا في الفيديو رقم 2 ولا الفيديو رقم 3. اخر swing high اللي عندها بحال مثلث الفوق بحال هكا، كنجيو كنكليكيو على فيبوناشي وكتهبط من اخر swing high قبل هاد ال move هادي اللي هابطة، قبل من هاد ال candles الكحلين ولا الحمرين على حسب ال chart ديالك بحال هكا، وكتهبط لاخر swing low المثلث من التحت. صافي، نعاودو حنايا، ها هو مثلث، ها هو مثلث الفوق، شتيه، ها هو مثلث لتحت. راه هادي راه swing low، ثلاثة الشمعات كونوا لينا مثلث من التحت، شتيها هادي، شتيهم كي دايرين. كتجي نتا كتحدد اخر swing high واخر swing low، هادي هي ال range، هي هادي ال range. شتو ال prix كيفاش جا، رجع ال premium ديالها، رجع ما بين 0.62 0.79. شتي كيفاش رجع المرة الأولى ورجع المرة الأولى وهذه المرة الثانية ورجع المرة الثالثة. شتي؟ ندوزو حنا لمثال آخر، حيتاش هادي عندها هادي لتحت شوية معنكشة الدراري الجداد. غنبقاو متبعين ال price شنو كيدير هنايا، كيطلع كيهبط. فيما تشوف شي move كبير عينيك غتمشي وغادي تفكر في رسم ال OTE. جا ال price من هنا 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 هنا، جا هنا اخر swing high هو هذا، اخر swing high هو هذا. شتيه؟ شتي هادي كي طالعه على هاد الجوج، كتكون وحده طالعه بال wicks ديالها على دوك الجوج اللي حداها، اخر swing high واخر swing low كتهبط. ولكن هنا الوسط ال range ما خاصكش تلقى swing، ما كنستعملهاش انا هادي في الاستراتيجي. شتي عندنا حنا هنا swing، هادي annuler، كنانوليها، فهمتي؟ حيت normalement غادي تكون هي بحال هكا بحال هكا، ولكن لا. علاش لا؟ حيتاش عندنا swing الوسط ديال ديك ال leg اللي هابطة، عندنا هاد swing هذا، donc هادي annuler ما نستعملوهاش. ال price جا بحال هكا، جا هكا، دار لينا هنا اخر swing low، شتي، وطلع اخر swing low من هادي. شتي واحد المثلث هنا لتحت، اخر وحده قبل الطلع، ما تحددش انت هذا، خاصك اخر واحد قبل ما يطلع حتى اخر واحد عاوتاني اخر swing high. هنا بالعكس، شتي دابا هادي هي ال range. ال price هنايا ما رجعش لديك ال zone اللي حنا كنقلبو يرجع فيها ويوقع فيها 30 minute sweep، ما رجعش ليها، رجع قبل كاع 0.5 وطلع. يعني بحال قلتي باعو من، بحال قلتي شراو من وسط ال premium، حيت هاد الفوق هنا premium وهنا discount. هادي annuler، حنا ما تندخلوش في هادي، حنا كنقلبو على setup ال clean. من مورا شنو كيدير ال prix؟ جا كريي لينا اخر swing low اللي هو هذا، كاين مثلث لتحت، اخر swing high اللي هو هذا، او مثلث الفوق ما بين 1 جوج، ثلاثة ديال ال candles، عندنا مثلث الفوق. اخر swing هاو كنديرو بحال هكا، كنديرو هكا. هادي راه صحيحه. شتي ال prix كيفاش جا بحال هكا هكا هكا، درنا اخر swing low، اخر swing high، رجع كي retracer لينا ال discount. دابا هذا بالمقلوب، فهمتوا؟ دابا كل حاجة تحت من 0.5 راه هي رخيصه، ال prix كيكون فيها رخيص. يعني حنا فاش ال prix كيكون رخيص شنو كنفكرو نديرو؟ نشريو. ال prix فاش كيكون فوق هنايا نفكرو نبيعو. تبيع بالغلا وكتشري في الرخاء. دابا ملي تكريات لينا range اللي هي هادي من هنا لهنا، تكريات من هنا لهنا، اخر swing low، اخر swing high، فين اشنو كيحاول يدير ال prix هنايا؟ كيحاول يرجع لل discount ما بين 0.79 و 0.62. ها هو رجع لل discount. شنو وقع لينا الدراري هنايا؟ وقع لينا sweep ديال la liquidité. ما عقلتش انا فيديو بالضبط، باقي فيديو رقم 2. صافي الدراري، ها هو ال sweep ديال la liquidité. هادي جات وفاتت هادي، انا نزومي عليها، فاتها من التحت. شتيها؟ هاد ال wick هذا جا فات هادي ورجع وسد هنا. دابا هاد ال candle هادي الدراري كيفاش حلات؟ دارت open، حيتاش ال candle طالعه كتبدا من التحت وكتسالي الفوق. كما قلت لكم، كتمر على واحد المرحلة ديال كدير open، ماشي كتحل هنا وكتسد هنا direct، لا، كدير open، low، high وكتكلوزي هنا. هي فاش دارت open low سويبات لينا هادي، سويبات لينا هادي. وال body الا لاحظتوا الدراري، ال body ماشي فايت هنايا، لا، خصو يكون راجع back to the range. صافي الدراري، back to the range هي ما خصوش يكون لينا بحال هكا هكا. كنعزل انا ال range الصحيحة وال sweep الصحيح. ما خصوش يكون لينا، ما خصوش يكون داير بحال هكا. بلاتي نديرو هادي بحال الشكل ديال ال candle. المهم ما بغاش تصايب ال body ديال هذاك ال candle ولا الجسد ديال هاد ال candle هادي، ما خصوش يكون جاي لينا لتحت هنا، خاصو يكون ساد هنا، فهمتوا؟ يكون ساد تحت من فوق من هاد المنطقة هادي اللي فيها ال sweep. من مورا ال sweep ديال la liquidité في 30 minutes، اشنو من مورا كنقلبو؟ كتمشي لل clavier ديالك وكدير 3، ولا كتجي لهنا وكدير 3 minutes. حنا دابا عندنا اول حاجة اللي هي ال sweep ديال la liquidité. استراتيجي ساهله الدراري، شنو خصك فيها؟ range، range، range. اول حاجة range، ثاني حاجة شنو خصنا؟ 30 minutes. ساهله ساهله ساهله. 30 minutes sweep، range هي حددناها، 30 minutes sweep. حنا ها هي لقيناها هنايا ورجعات سدات هنا، يعني ما سداتش لتحت، رجعات back to the range، يعني ما فاتش هنايا يعني ما عندناش هذا الجسم ولا هذا المستطيل فايت هاد البلاصة هادي. عندنا 30 minutes sweep، هاد ال candle هادي عندها ال wick ديالها فات هادي. ثاني حاجة اللي كنكونفيرميو بها حنا قبل ما ندخلو ال trade هي 3 minute change in state of delivery، 3 minute change in state of delivery اللي شرحتها لكم في فيديو رقم 3. change in state of delivery في 3 minutes، يعني ملي لقينا حنا 30 minute sweep خاصنا ندخلو هنا ونديرو 3 minutes ونقلبو على change in state of delivery، هي ال confirmation ديالنا باش ندخلو ال trade. شوف، هذا هو اللي رسمنا حنا في 30 minutes. نشرح واحد القضية هذه باش تسهل على الدراري. ال candle ديال 30 minutes ها هي الربعه حلات هنا، هذه بداية ديال 30 minutes جديده. 30 minutes اللي قبل كترجع من هنا لهنا ب 30 دقيقة حتى كتلقى هنا 3:30، هنا من هنا لهنا 4:30، خاصك 4:30 هنايا. هادشي اللي تبقى دير في ال chart ديالك باش تفهم. دابا هادي ال candle C1 هي ال candle رقم 1، هي هادي. C2 candle رقم 2 هي هادي، فهمتي؟ و C3 شنو الدراري حنا كنقلبو عليه هنايا؟ من مورا ما لقينا C2 سويبات لينا C1، كنقلبو على 3 minute change in state of delivery. اول change in state of delivery من بعد ال sweep، راه شرحت change in state of delivery في الفيديو رقم 3. هنا حلات ال candle الجديدة ديال 30 minutes، جات هبطات وهي تسويبي لينا ال candle اللي قبل ديال 30 minutes، سويبات لينا هادي، يعني جات تحت منها، هادي هي ال sweep. وغترجع. فين غادي تسد الدراري؟ حنا علاش كنقلبوا على change in state of delivery. هما up series candles خصهم يجيو يسدو لينا على هاد down series candle. في هاد الحالة جات بحال order block هنا، شتيه جا طلع ال prix، بقى طالع طالع. شوف هنا كيتروجيكتا، ما سدش الفوق، يعني ما جاتش هاد المستطيل، ما جاش الفوق. كون جا الفوق غندخلو هنا. شوف حتى هادي ما جاش الفوق، قاسها غير بال wick، ما غندخلوش. هادي حتى هي لا، هادي حتى هي لا، قاسها بال wick وتروجيكتات. هادي شوف حلات هنا وسدات هنا، يعني فاتت هاد البلاصة هادي، فاتها بال body ديالها، هاد المستطيل ديال الشمعة. يعني هنا تكونفيرما لينا change in state of delivery اللي هو هذا. هو هذا change in state of delivery تكونفيرما لينا هنا. صافي الدراري، هذه هي change in state of delivery. ها هي candle هابطه، جاو candles طالعين سدوا لينا هنا. donc دابا حنا عندنا 3 minute change in state of delivery، 3 minute change in state of delivery. حنا عندنا دابا جوج حوايج، عندنا ال sweep وعندنا 3 minute change in state of delivery في هاد ال zone هادي ديال ال discount ما بين 0.62 و 0.79. هاد ال zone هادي خصها ضروري تكون في هاد ال zone، ما تكونش لينا هنايا ولا هنايا. clean setup هو تكون هنا في هاد ال zone. من بعد ما عندنا هادشي كامل، فين كندخلو؟ كندخلو في ال next candle من بعد change in state of delivery. دابا هادي اللي سدات دارت change in state of delivery، كندخلو في ال candle الجاية اللي غادي تحل. ال candle كيفاش كتحل وكيفاش كتسد، رجعوا للفيديو رقم 1. هاد ال candle محدة طالعه دارت open low high close. حنا كندخلو في ال open ديالها هنا، هنا كندخلو حنا. هادي هي ال entry ديالنا من مورا ال candle اللي سدات ودارت change in state of delivery. كندخلو في ال next candle open، هي هادي، نديرها ب trend line. هي هادي ال open ديال هاد ال candle، حلات من التحت وسدات الفوق. هادي هي ال entry ديالنا هنا، ال entry. صافي، من مورا كتعرف ال entry ديالك ملي كيكون عندك 3 minute change in state of delivery، كتجي وكتحسب ال risk. كتجي هنا هادي كدير هادي وكتدخل long position. long position هي اللي كتدخل كتشري، short position هي ملي كتدخل من الفوق للتحت. long position هي اللي كتدخل من التحت للفوق. صافي، بكل بساطة كنجيو كنكليكيو عليها وكنكليكيو على long position هنايا، وكنجيو وكنحسبو ال risk من next candle open. هي هادي طلعات سدات فوق هادي، كندخلو next candle open هنا، كنجرو هادي اخر swing. بلاتي نحيدو هاد اللعيبة اللي بالليموني اللي دارت change state of delivery، حنا حيدناها، كنديروها مع هذا الراس هذا، شفتوه معانا هذا protected swing. هاد ال area هادي شنو هي؟ بكل بساطة هي هادي، تدير 30 minutes ورجع، هي هادي هنا. تمسح ليا ال OTE، نعاود نرسمو. شتيها هنا كتحط stop loss ديالك، هذا كيتسمى protected swing. ها هو swing low، هذا protected swing. ما تنتوقعوش ان ال prix يرجع ليه، الا رجع وبغى يهبط صافي راه ستوبينا. ما خصناش نحطو stop loss ديالنا هنا ولا هنا، نحطوها هنا. نرجعو 3 minutes، الدخلة ديالنا كتكون قلنا في ال next candle open، وكنجرو هادي، كنجروها حتى كتولي عندنا هنا مكتوبة 1، يعني 1 to 1 risk to reward. كتريسكي مثلا $200 باش كتشد $200، فهمتي؟ 1 to 1 risk to reward. صافي، كتدخل هنا كتحط stop loss ديالك هنا وكتحط ال TP ديالك هنايا. هادشي اللي كاين. دابا ال prix غالبا فاش غيبغي يكمل غادي يكمل بحال هكا، ولكن نهار ما ندخلوش في التفاصيل. زعما نهار الحد بالعشيه فاش غادي يبغي يحل ال marché ضروري كيحل ب open in range gap. المهم نتوما ركزوا على الاستراتيجي كيفاش. دابا انت واحد تفرجتي في هذا الفيديو غتكون عارف كيفاش كتحدد range. اول حاجة 30 minute sweep فين كتكون، من مورا 30 minute sweep خاصك 3 minute change in state of delivery اللي هي هادي. كتدخل في ال next candle open وكتحط stop loss ديالك هنا في هاد ال protected swing اخر وحده. اخر وحده بحال هكا، اخر wick، كتحط stop loss ديالك وكتحط TP ديالك هنا، صافي. ملي غنبغي نديرو تطبيق في شي trade غادي نوريكم كيفاش تحطو stop loss، كيفاش تحطو TP ديالكم. هادشي اللي كاين الدراري.